قال له: ما بك وما هذا الجرح يا صديقي؟ فأجابه: لا شيء. فعاد وقال له: ما بك وما هذا الجرح يا أخي وصديقي؟ فأجابه باكيا: زحمة قلك، زحمة قلك، هاي جوية مرت ابوي. زحمة قلك، هاي جوية مرت ابوي. احمد الله الكارثة الجو الهدم، قمت احس شايل ثقل من الجروح وبالي بي جويات من قد الشتم. تحط ملح بعيوني وتقل امشي نام، تشتم امي قبالي وتقل ابتسم. من التعب ما شيلن ببالي على ناس، وقمت اعجز حتى من حمل الاسم. مو فقط بس الملح يلجم جروح، الفاقد امه من السوالف يلجم، الفاقد امه من السوالف يلجم. المال احد يعثر بكلمة وحيد. المهم بس انا اصلا مو مهم، من ضربها بدمي هم اصبح زراق، ويسم الله يضيع لو كشف الجسم. حتى تبقى تدق علي سمتني باب، انا لو حايط كثر دقها انهدم. بيد اعدلها الاكل وقت النهار، ومن يصير الليل اعدلها النجم. انت حالك باليسر بس انا وين، حالي حال الخبزة بحلوق انثلم، حالي حال الخبزة بحلوق انثلم. يدور من عند النفس وجهه ويروح، كيف فقير استنكف يمرني الحلم. الحنظل تحس بي طعم يشفي الغليل، لو عشت نص ساعة وتذوق اليتم. رسمت أمي بدمع بس مرت أبوي، شققته وشخبطت فوق الرسم، شققته وشخبطت فوق الرسم. الناس لما تروح وحطت قصور، وانا من البرد قمت بروح ألم. احزام ما عندي واقول ان هذا اخوي، المال اخوة على الاقل يجمع حزم. الدنيا افعى ويلدغ بس الفقير، ناعمة الظاهر لكن داخلها سم، ناعمة الظاهر لكن داخلها سم، ناعمة الظاهر لكن داخلها سم.